مسعود مدير عام، إنسان سعيد يفرح كي يدخل الدار بكري، إنسان عادي. وفي يوم من الأيام شعل التلفزيون. الواحد حتى يدخل الدار باش يريح، راه غير بزاف مدير عام. ما باليش بلي هكذا انايا، تليفون مفتوح كل دقيقة يحوسوا عليك، تخدم الوقت اللي جات، يخدم الصباح في الليل في النهار بزاف. الخدام oui، خدام مريح يهرب الوقت اللي حاب على 3 على 4. يا طفله وين راحوا هذو؟ يا طفله. نعم. نعم، نهضر معاك بال satellite، ارواحي. نعم بابا. توحشتك. قل ولا؟ ايوا جيبي لي télécommande. هذا ما كان. خليك الخليقة ربي يحصل لي فيها. معاك بابا. نوضي روحي، نوضي روحي. علاه؟ علاه تقعدي معايا تفرجي معايا؟ و déjà شرينا télécommande واحدة اخرى puisque la télé الاخرى كيفاش نبدل فيها انا درك؟ والله دار واحدة télécommande واحدة. او ما فهمنيش هذا الخدامين دايرين فيها حاله، نزيد نجي للدار باش واحد يريح، يقول لي ريح في دارو ما يريحش. خلينا نشوفوا الاخبار، شوفوا واش راه صاري باش غدو الواحد يعرف واش يهضر. معالي الوزير يحمل دبلومات وعنده شهادات عليا، لهذا تم يعني المكانة تاعو اللي سمحت له باش يكون وزير على راس هذه الوزارة. ما يخالفش باللي كان ما يخالفش باللي الوزير تاعنا كان متربص وكان عامل من قبل في شركة وطنية، والعمل الجبار نتاعو الى مدير عام الى ما يخالفش باللي كان مؤسس لعدة جمعيات. يا برا. نعم السيد معالي الوزير، وكان مسؤول على تنظيم الناس. بابا بابا واش دخت؟ واش رايك؟ واش كاين بيك عوين؟ هذا ما كان. شوفوني شوف فيك اش هنا؟ وين؟ واش بيك بابا؟ علاه والله ما كاين حتى. شوفي ليه؟ المكانة تاعو اللي سمحت له باش يكون وزير على راس هذه الوزارة. بابا ما يخالفش باللي كان انت واش درت؟ ما يخالفش باللي لازم يقولوا عينينا وزير وزير بابا وزير. طفلان طفلان شوف بابا، شوف ماكش تشوف بابا وزير. مبروك عليك بابا، عباك النشرة هادو ما يكذبوش. كنت العاب، كنت ساعة نقدر نجي على 10 تاع الليل. وزير وهذا entourage تاع وزير هذا. واش فيها بدك la classe؟ بدلوا لي poste، يبدلوا لي l'entourage. وشنو؟ واش معناتها؟ حنا غادي كنت في الهم والغم، ما صبتنا غير حنا دايرين بيك، ودوك كي طلعت بيك وليت وزير حبيت تبدلنا. وانا كيفاش نقابل انا مع الناس؟ دي ولد وزير، شنو يحكي في المراية؟ هذا وليد وزير، هذا هو الصبر تاع هذيك وليد وزير. شوف انا تاع l'université نعرف نقرا بابا. شوفوا متحركات. نوضي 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 يا بابا، بصح فرحه فرحه يا وزير بابا. انا نايدين. مبروك عليك بابا، انا نروح باش نوضي نوضي. يبا على راجلي وزير. يما تفضل سي الوزير، تفضل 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 تفضل. بالعقل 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 سيد الوزير، بالعقل بالعقل. هاني من سيد الوزير، هاني من سيد الوزير، هاني هنا سيد الوزير، هاني هنا سيد الوزير. كيفاش عرفت باللي وليت وزير؟ يا سي الوزير، لو كان نقول لك باللي الكره الارضية كاع على بالها بلي راك وزير. كاع كنت نشوف في قناة اجنبية، حبسوا الماتش وداروا scoop مسعود وزير. شميت القارص شميت القارص شميت القارص. بصح كنت متيقن انك ما راح تبدل سيرتك، كنت تبقى ديما على حالك. وعلى هذا جبت لك مفاجاة. وشنو هي؟ يا سيد الوزير، واحد اذا حب يطلع الفوق قد ما يطلع لازم يكون عنده ساس 200. لكن واش به؟ راك لابس كمامة تاع دوبرمان. عيب عيب عيب. والحل؟ الحل ما تشوفش كراس الوزير. كنت متيقن بلي ما حش تخمم فيها. مادامني انا دراعك اليمين حاجة ما تخفالك. جيبوا ارواح. منا واحد. سيد الوزير، يا سيد الوزير. من وزير؟ واش من وزير؟ يا سيد الوزير، باش يكون في علمك باللي خلاص العقلية تاع مدير عام نحيها، لكن الله غالب تحب دير الخدمة تاعك اللي لحقاتك لهذا المنصب، اعلى منصب. سمعنا خدام. معلوم خدام. ايه، واش نقول لك يا سيد الوزير؟ شوف، مادام انا راني المستشار تاعك، غير نروح بيك بعيد، قادر نردك وزير الوزراء. بصح كانوا يقولوا لي في الاول باش ما يقدروش يقولوا لك، هذه راهي امور تخدم في الخفاء. ورا دوزان اللي كان هنا. واش مدوزان؟ كنت حاطه هنا انا. ما يخفالكش بلي انا المستشار تاعك، الشيء اللي ديتو بقاتنا هذه voyage خفيفة برك، طوموبيل صغيره، وحنا لحقنا الى المقر نتاعك الجديد ان شاء الله. كاين اشياء ما تبعناش يا سيد الوزير. على بالي كيما البيرو ثقيل، l'ordinateur، كاين حوايج قدام، كاين فاكس يتبدل، كاين على بالي. عيب، عيب كبير، وزير شاد poupon. نديه معايا ال poupon تاعي. عيب، عيب، وزير poupon. poupon في راسك، انا عندي نمر. يعطيني النمر هذا، انا نديه في شكارك حنا نسطرو، على الاقل تبقى الصورة تاعك محترمه عند الناس. والنمر تاعي يروح مغموم. كيف انا تحب نديرو زوج ثقبات ما respirer؟ سيد الوزير. على خير. سلامة سيد الوزير. الله في روحك. ملاقات خير. شكون هادو؟ واش ولدك؟ نعطيك coton-tige، واش كاين؟ شكون هادو؟ كيف شكون هادو يا سيد الوزير؟ هادو ما راهم الحراس تاعك اللي ديما يعسوا عليك. يعسوا على واش؟ يعسوا عليك سيد الوزير. ما عندكش، ما عندي مشاكل مع الناس ولا؟ المشكل ماهوش فيك انت، المشكل في الناس اللي عندهم مشاكل معاك. انا عارف انت ما عندك حتى مشكل مع الناس. هادو يبقاو لاصقين فيا دائما ولا؟ هكذا حتى للدار يعسوا على مرتك، على ولادك، وين تروح، واش تاكل، الماكلة قبل ما تاكلها يذوقوها. طقوني طقوني يا ابعثوا، علاش راكم تبعوا فيا دوك؟ انتم تعرفوني ولا؟ يا سيد الوزير. وانتوا تواب معايا انا ولا؟ يا سيد الوزير، ما يتبعوك هادو، ما الريح ما يقيسكش. بقى لاصقين فيا انا درك. يا سيد الوزير، يا سيد الوزير، تبعوه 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 تبعوه. حاسبني بربي سيد الوزير غنحس روحي انا راني في بلاصتك. بعدش بعدش، راه مجرد كلام برك. تفضل سيد الوزير، تفضل. اه يا سيد الوزير، اه يا سيد الوزير، ما تقدرش t'imaginer شحال راني فرحان يا سيد الوزير كي طلعت لهذا المنصب هذا. انا ثاني راني فرحان كي راك دايما معايا. ربي يحفظك الوزير ياه. وراك رايح؟ وراك رايح؟ انا عند سيد الوزير، انا من وراك. انا من وراك رايح؟ نخبيوه في بلاكار سيد الوزير. هذا؟ كيف هذا؟ Poupon. هذا ملي كنت في la crèche هو معايا. سيد الوزير، اسمح لي راح نفكرك في حاجات ولم راك ناسيها. راك كبير، راك كبير وقجا راجل الله يبارك. لا لا سيد الوزير، ماشي قصدي تحشم، على خاطر لو كان طيح في هاد المعلومة طيح في يد صحفي ولا قادر يريبك. وزير. تخدم مع الوزير؟ نعم. مرحبا، باينين باللي على وجوهكم باللي ناس ملاح. الله يسلمك، بارك مرحبا الله فيك. بكم. اسمح لي يا سيد الوزير، هذه مانيش نحس روحي في مستشار تاع وزير. مستشار معايا انا، ماشي معاه هو. سيد الوزير، راك تتصور لو كان غدوه من الغدوه يعيطوا لنا للتلفازه كاش حصة تاع منتدى التلفزيون ويجيبوك كوزير، دخلهم poupon. انت ما تشوفش les films مالا؟ مش السلاطين و les rois تاع بكري هذوك ياكلوا في العنب وكذا وعندهم المرحي يدور تما، واحد ما هضر، وعنده 20 مستشار عمرهم ما هضروا، يجيبوا له اللحم ياكل. بصح ما في وقتهم ما كاش منتدى التلفزيون، كاش نهار عرضوا سلطان جاب معاه سبع. وزيد بزيادة هذا لو كان جاي يهضر حياتي كاع يعرفها. ديالي جا ما يهدرش. هاي اخرج عليها، خرج عليها وعيط لي راه السكريتير. ما فهمتش شنو هو ال fonction تاعك والله العظيم. Fonction تاعي انا قهواجي، قهواجي تاع. قهواجي؟ وراك مجمع هنا مقابلني؟ Bien sûr نقابلك هنايا، parce que هذا انايا حيت كان سكريتور ومن بعد طلع chef personnel ومن بعد chef service ومن بعد وانا قهواجي تاع حتى اللي راه دروك وزير وانا قهواجي. Et attention، ما يشربش القهوة n'importe، غير تاع القهوة تاع حزيم يوقف عليها العود. آه، خلي العود واقف. اسمح لي. الو، نعم، صح، راني جاية راني جاية، d'accord، صح. اقعد كيما راك مع القهوه، دوك نجي. واه هذا ماشي كرسي تاع وزير، هذا ضيق. او ما كاش وين تكا، ما فيش الرود. لازم فيها الرود. بالعانية حابيني ما نبطاش. معليش ومن بعد نبدلو. صباح الخير سيد الوزير. شكون انت؟ انا السكرتير تاعك. بالبركة عليك. انا كش عندي ولا ما على باليش؟ لا بالبركة عليك، على البلاصة اللي راك فيها. جبت لك باش تسني. روحي مليح. روحي. لا انا خدمتي نقعد هنا، وانت يا خدمتك تسني. انا واش، انا مازال ما بديتش. ايه معليش كمل اللي بقاو، اللي كان قدامك خلى هادو. وهادو كاع نسينيهم؟ نعم سي الوزير، هادو كاع تسنيهم. بغيت نسقسيك، جبت معاك وليدك؟ وين هنا؟ ولا حنا تنومينا وكاع التاريخ واحد بك وزير. لا لا شفت ال poupon هذا اللي راك حاطاه، قلت سير مو ولدك راه هنا. وشنو؟ poupon؟ راحي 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 جيبي لي قهوة، راحي. pardon؟ خفيفة. شاوله جيب لك قهوة، راك في راسك؟ اسمع heureusement جيتني وزير وما تعرف كي ندير لك ولا. اسمع كاع اللي فاتو هنا على هاد الهضرة راحوا، سمعت ولا؟ قدر روحك، راني نقولها لك. انا جبت la licence تاعي باش نجيب الوراقي تسنيهم انت. خاطيني القهوة ماشي خدمتي، انا ماشي قهوجيه. خاطر اخرى عرفت شنو تهضر؟ قادر روحك، قادر روحك، راني نقولها لك. خلاص خلاص نبطلها كاع، باش نشرب كاع قهوة. كاش كاع روح. ماشي جبت قهوجي معاك؟ صح صح، نسيتو نسيتو. انا ثلاثة ما فرطت فيهم، كاين ال poupon هذايا، وكاين القهوجي، وكاين اللصقه هذا. وقت الشدة ما لقيتوش والله. دوك نروح نعيط له. هذه السكرتير، هذه cascadeur، هذه الوزارة ما نحاوهمش، نحاو رواحتهم. لصقه راه مستشار هذا. شكون اللي جا؟ اما اللي جات امك واختك وخوك. اسمعي شوفي، اللحم اللي راه في فريجيدير ما تجبديهش، راني نقول لك والله تجبديه نتفاهم انا وياك. راه كاين طعام نفخي لهم الطعام ولا دير لهم التيشيرت، فهمتي ولا لا؟ هيا صاي، اي كل يوم هادو عندي ولا حوجي، هيا يقعدوا شوية في ديارهم. بارسون واه راني واه في الخدمة جديدة، ها هذا راني بالكرافات. والله لا غاية، انا نطيب لها القهوة. حط التليفون، حط، جيب هنا، جيب هنا، حط التليفون، حط التليفون. غاية انا قريت licence باش نطيب القهوة، هادي مليحة دروك. ما تتزقي، ما كي تاكلي في روحك ومنا ومن هنا. هيا نوض خرج عليا تشوف، روح طيب الوزير تاعك هذيك القهوة تاعك اللي يوقف عليها العود، انا نطيب لها القهوة اللي يوقف عليها حمار، نعطيه الرجل ان شاء الله. اسمعي يا اي، غير في غرضك، غير في غرضك، راكي مع واحد قهوجي تاع وزير، un peu de respect s'il vous plaît. هيا ناض عليا تشوف. كيش راك راجل، عرفتها. ما تقوليش راه السكرتير ضرباتك. لا ها اني فرحان من طلعت وزير، دموع الفرح ربي. وانت تفرح وانا تبكيني معاه. لا لا لا، اني عارف اللي ما سمعتش فيا، اني عارف. انا نسمح فيك، انا باش نسمح فيك نسمح في هذا. الله يسلمك. يسمى انت دوك راك وزير تاع القهوجيه. بارك الله فيك، بارك الله فيك، ربي يخليك لينا ان شاء الله. ربي يخليك لينا. اديها معاك. ها اديها وانا جبتها، قلت لي سربي لك، روح روح. ربي يحفظك، قلبك زين والله، لا قلبك زين. انا ما غاتنيش قهوة، انا غاتني دوك تجي la secrétaire تقول لي جبنا لك قهوة شربتها.